بخير وعلى خير. جيتكم في فيديو جديد تيتعلق كيفاش تشدي القياس. يعني الاغلبيه ديال الناس كاينين ما تيعرفش يشد القياس، يكون برا اولا تيكون في مدينه اخرى وباغي يصيفط الخياط ديالو وما تيعرفش يشدو. وكاينين الناس اللي باغيين يتعلموا الخياطه. تنوريكم كيفاش ديري تشدي القياس بطريقه سهله وزوينه، وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ونقولوا بسم الله. نبداو على بركه الله. بعد قبل ما نبداو نقولوا اللهم صل عليك رسول الله. بسم الله. هذا اسمه السنتيم. يعني كاين اللي كيعرفوا، كاين اللي ما تيعرفوش. يقولوا ايمان واش كاين شي واحد دابا ما تيعرفش السنتيم؟ كاينين اللي ما عندوش غرض بالخياطه. يعني كيبدا من واحد حتى ل 50 سنتيم. يعني الثوب بحال دابا تنقولوا متر و50. الا تسمعي متر و50 يعني هي هذا طوله ديال السنتيم. يعني انت كما تشوفي ها هو تيكمل ب 150. يعني هو هذا السنتيم. حيت كنجيو نشدو القياس ديما كنشدوه من لهنايا، يعني من الراس باش تشدي. تتكون بحال دابا هذه هي السيده اولا هذه هي الشخص اللي غنشدو له القياس هو هذا مثلا. يعني فاش تشدي من لهنايا من هذا الراس هذا تمشي للكتاف لي سيبول من لهنايا. يعني حيت تشدي القياس تمشي من العظم للعظم. يعني بحال تنقولوا حنايا العظم عندنا من لهنايا وعندنا العظم من هنايا. يعني حيت تقيسي هكايا تلقاي عندك هذه ما هنا وهذه ما هنا. يعني هادو هما من الكتاف. يعني كتشدي بحال هكا وتشدي القياس ديالك من لهنايا لهنا. مثلا هاد المانكه عندها 40 هي في لي زيبول ديالها كامل. حنا فاش نجيو نخدموا ما غاديش تشدي في الثوب وتكتبي ديري 40. حنا هاد 40 تنشدوها تنقسموها على جوج هكا تعطيك يعني 20. يعني هي اللي تتقيدي، ما تتقيديش 40 كامله. هنايا بغينا نشرح لكم كيفاش هو القياس. يعني هنايا القياس هو هذا. يعني هنايا تنكتبوا هنايا الكتاف هما هادو حنا تنرمزوا لهم بال. وهنايا الربع هو تنكتبوا 1/4. وهنايا الحوض اللي هو الباسان يعني هو بي. الحزام هو سي. وهنايا الطول ال. وهنايا الكمام هو ام. هنايا هما فاش تنقيدوا هنايا كل واحد شحال عنده، شحال القياسات عنده هكايا تنكتبوا بحال هذا الشكل هكايا. يعني انا كما سبق لي وقلت لكم يعني هاد السيده هاد المانكه هذه عندها 40. قلنا حنا ما غاديش نكتبوا 40، يعني مجرد نكتبوا 20. علاش اما نكتبوا 20 يتلحقاش حنايا في القياس كامل ديال الجلابه كنخدموه يلاه بالربع. يعني ما يمكنلكش تحطي الجلابه ولا الثوب تحطيه نيشان هكايا. يعني الربع هو باش نخدمو. من بعد ان شاء الله فيديوهات جداد ان شاء الله باش نشرح لكم كيفاش ديروا تفصلوا، وندير لكم شي فيديو كي ديري تفصلي وغادي نشرح لكم حاجه بحاجه. يعني نتوما ركزوا معايا هي في القياس هو الاول. يعني القياس هو علاش تطلع الجلابه اولا قفطان اولا اي حاجه باش ان شاء الله تجيكم هي هذيك. يعني هنايا غادي نكتبوا القياس اللي لقينا عندها 20 ماشي 40. دابا ان شاء الله غادي نجيو للربع. الربع حيت كنشدوه بحال هكا السنتيم ديما عندنا من هنا الراس هو اللي كنشدوه. تنجيو لهنايا السيده تنشدو لك بحال هذا الشكل هكذايا تندوروا هكا كله عليها. وشنو كنديروا تنشدو هنايا وتنديروا اليد ديالنا بحال هكا تنجيبوها هنايا في الوسط الصدر ديالها بحال هكايا. علاش كنديروها؟ باش نديروها باش تجي شويه مفضفضه واسعه ما تجيهاش مزيره. يعني بحال دابا هكايا. يعني هذا هو القياس ديالها. هانتوما كما تشوفوا معايا هانتوما. يعني هو هذا. وتا هذا عوض ما غادي نديروه على جوج لا غادي نقسموه على 4. لحقاش شنو تنقولوا الربع ماشي نقولوش يعني النص. يعني الربع هو هذا. يعني تشدي من هنايا النص تنخدموا بهذا النص هذا كامل. يعني هاد البارتي هذه هي الربع. يعني هاد المانكه عندها في الدوره كامله عندها 96. يعني 96 غنفرقوها على 4. اختكم يعني شويه غادي نقسمها بالسنتيم هكايا ما عندهاش مع الحساب بزاف. يعني نشدوها بحال هكذايا ونقسموها على 4. يعني هي شنو عندها يلاه 24. يعني 24 هي اللي كنكتبوا ليها في الربع. يعني نجيو عاوتاني هنا ونكتبوا 24 هي اللي عندها. تنجيو المره الثانيه شنو نديرو الباسان. يعني الباسان ديالها اللي هو هذا يعني الحوض ديالها تنشدوه نفس الطريقه. هانتوما نفس الطريقه حتى هو تنشدوه وتنديروا له بحال هكذايا
خلاص ديما الواحد ديالنا عندنا هنايا، تنشدو يدينا النيت هكايا، ماشي هكايا، هكذا هكا تشديها وتتحشي صبعك يديك هكايا، فهمتي؟ نتوما نهز لكم شويه الماكان باش تبان لكم مزيان. ها انت كتهزي وتتحطي بحال هاد الشكل هكذايا، هكذا باش تبان لك مزيان. بحيث تبان صافي تشديها وتديري هكا، يا اما تتقولي لها حشي يديك من لهنا ومن لهنايا باش تشوف هي العرض اللي بغات، هي اللي بغات وتتخلي، يا اما صافي هكايا، يعني راه هكا تجيها الجلابه هي هذه. وتا هي تنصدقوا تنقسموها على 4 كما قلنا، هانتوما تنقسموها على 4. يعني هي المكان ديالنا اولا السيده ديالنا عندها 28، يعني حتى هو على 4. عندنا 3 الحوايج اللي تنقسموهم على 4. عندنا البواترين اللي هو الصدر، والحزام اللي هو لا سانتور، والباسان اللي هو الحوض، باش نخدمو ديما بها هكا بنفس القياس. الا شنو قلنا؟ الكتاف اللي بوحدهم تيتقسموا على 2. هنايا غادي نجيو كذلك الحوض نكتبو 28 بحال هذا الشكل. ودابا شنو مازالنا؟ الحزام، ها هو حتى هو غنشدوه بحال هاد الطريقه ديالنا، وتنديرو كما قلنا هكذايا، ماشي هكايا، تنشدوه وتنديرو هكا. ها انتما عندها 80، يعني غنقسموها على 4، يعني عندها 20. غنقيدوها هنايا. تقولوا ايمان جاتك هاد 20 ساهله، لحقاش 80 باينه على 4 راه هي هذيك، ما غاديش نخدموا له سنتيم مكسور. دابا شنو مازالنا لي مونش، يعني تجي من البلاصه اللي شديتي فيها ديال الكتف، النوب الاولى هي اللي باش تحطي واحد، غتحطيه هنايا. الكليانه اولا الشخص اللي غادي تشدي له العبار تقولي فين ما بغيتيها، يعني واش بغاتها ترواكر، بغاتها بليمونش، بغاتها هي هكايا، على حسب الطوله اختياريه. ما غاديش نحدد لك انا نقول لك لا واه، يعني هي الكليانه اولا الشخص اللي تشدي له العبار هو اللي غادي يقول لك شحال حداش بغا. مثلا حنا نقولوا حنا دابا هذه جلابه اولا قميص غادي نقولوا عندها 59، يعني كما لقيتي الطوله ديالها هي اللي غادي تحطي، ما غادي تزيدي عليها ما غادي تنقصي. مع هذا ان شاء الله حيت غادي نفصلوا ضروري غادي نزيدوا داك السنتيم د الخياطه، اما دابا غادي نحطها هي هذيك، ما غادي نزيد عليها حتى شي حاجه، يعني باش نقول القياس هو هذاك. ها هي 59. وبالنسبه دابا شنو بقى لنا؟ الطول ديالها كذلك بحال لي مونش كما بغاتها هي قصيره يا طويله، هي حاجه وحده كنوصيو تنعاود. حيت تكوني تشدي القياس، المهم شديه لها من هنا من الكتاف وقولي للسيده ما تحنيش، يعني حيت تكوني تشدي لها يعني تكون واقفه هكذايا، يعني ماشي انت تكوني تهبطي بالسنتيم وهي مثلا طلع عليك، الا طلعت عليك الجلابه غادي تجيك قصيره اولا القفطان. لحقاش نتوما لاحظوا حيت تنديرو هكا يعني تتقصر، يعني تيجيب لك الله راه هي طويله، ولكن حيت تهزي هكا راسك يعني تبان لك قصيره. يعني الديفو ديال من اللي شد القياس راه ماشي ديك الكليانه، انت ما نصحتيهاش وما قلتيلاش خليك الله يخليك راسك هكا، يعني حيت تكون يعني تبقى هكا مستقمه ما تتبعكش انت، وريها حددي يعني حيت تهبطي هكا وتشدي لها بصبعك وريها واش بغيتيها هنايا بغيتيها هنايا تتقول لك صافي واخا. اولا كانت مرايه تتوريها على اونفاس ديالها تتقول لها شوفي انت واش قد هكا ولا قد هكا ولا قد هكا، يعني اختياريه. يعني هذه يعني ضروري خصكم ديروها باش ما تجيكمش البياسه ناقصه في العبار. يعني مثلا تنهضوك بحال هكذايا مثلا وتتشدي هنايا تتقولي لها بحال دابا حتى هنا اللي قالت لك صافي تشدي عندها 1.40 متر، يعني 1.40 متر هي اللي عندها في الطوله، حتى هي تتقيديها نيشان، ما تقسميها ما تديري لها حتى شي حاجه، تتقيدي نيشان 1.40 متر بلاصه في عندك طول هكذايا صافي. هكا تنشوفوا بان القياسات ديالنا كاملين، يعني هما هادو، يعني القياس ديال الجلابه اولا القفطان هو هذا. وعلاش شنو قلنا انه بالاولى علاش تنخدموا غير بالربع، يعني ما تنخدموش بكل شيء. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون للاعجاب ديالكم، ونكون يعني حاولت نوصل لكم الفكره، وان شاء الله تكون خفيفه ظريفه عليكم.
ومازال ان شاء الله الخير القدام، مازال فيديوهات جداد كلشي ما تيتعلق بالخياطه اولا غير الخياطه. وتنتمنى لي اول مره شاف القناه ديالي يدعمنا بلي كومونتير وبلا جيم، وان شاء الله فعلوا الجرس باش يوصلكم كل حاجه جديده اللي كتعلق بهاد بدينا اليغونس في كل شيء، يا الخياطه اولا غير الخياطه. ونتمنى نلقاكم فيديو جديد وتكونوا بخير وعلى خير وبسلامه عليكم وسهلا في راسكم. وقبل ما نخليكم اللي بغات شي حاجه يعني تزيد تستفسر او نزيد نشرح لها، غنخلي لها الانستغرام ديالي الفوق. واللي كانت باغيه شي حاجه، المهم بوتيك ديال دينا اليغونس فيه كلشي ديال الخياطه، فيه بغيتي تفصلي مرحبا بك، بغيتي اي حاجه بغيتيها ما تتعلق بالبلدي مرحبا بكم الف مرحبا. ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم ان شاء الله بخير وعلى خير. Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete, so complete.